نبداو مع لا سيري نيميرو 6. Exercice numéro 1. Lesquels parmi les expressions suivantes est correcte et justifie chaque réponse. عندي la première expression. La méthode maître-esclave exploite la bande passante d'un canal de transmission mieux que la méthode multimaster. الحاجة الأولى نسقسيكم وشنو هي ميور اكسبلواتاسيون تاع لا بوند باسونت. وقتاش نقدر نقول بلي اكسبلواتاسيون تاع لا بوند باسونت راهي اوبتيمال بوغ ان بروتوكول دوني. لا ريبونس هي كي نكون نبعد غير لي زانفورماسيون اللي نحس حقهم وقت ما نسحقهم. معناتها ما كاش اون ريدوندونس، ما كاين دي زانفورماسيون انوتيل اللي يتعاودوا، نبعد غير لانفورماسيون اللي نحتاجها. دونك في هذه الحاله نقول بلي لا بوند باسون تاعي اني اكسبلواتي فيها كيما يلزم. دونك مانيش نخسر في لا بوند باسون تاعي، مانيش نبعث دي زانفورماسيون ما فيهم حتى فايده يتعاودوا في باطل. دونك هذا السؤال واش يقول؟ دونك شكون هي لا ميثود ولا لا ميور ميثود في ليكسبلوطاسيون تاع لا بوند باسونت؟ الماستر سليف اللي شفناها في المود بيس، ولا الملتي ماستر اللي شفناها في الكان؟ ملتي ماستر. وعلاش؟ وشنو الفرق ديجا بين الماستر سليف؟ ونعاود نتفكروا الفرق بين الماستر سليف والملتي ماستر باش نقدروا نجاوبوا على هذا السؤال. واش قلنا على الماستر سليف؟ شنو هما لي كاركتيرستيك تاعها؟ هاي واحد ما عنده الجواب. هضرنا عليه بليزيور فوا الماستر سليف. قلنا في لا ميثود ماستر سليف ليسكلاف ولا سليف جامي يقدر يبعث وحده، لازم توجور تجيه اون روكات من عند الماستر. وش هما لي كونسيكونس في بالكم نتوما اللي ترتبوا على هاد الكاركتيرستيك؟ دوك السليف ما يقدرش يبعث، لازم حتى الماستر يبعث له اون روكات. دونك في اي وقت الماستر سليف يقدر يصرى فيها ان شونجمون ديفينمون. مثال عندي ميزور دو طومبيراتور ديباسات ان سيرتان ليميت، دونك الماستر لازم يكون على بالو، ما لازمش يراطي هاد لانفورماسيون، ما لازمش يراطي هاد ليفينمون. دونك واش يترتب هذا الشيء؟ الماستر يقعد توجور ينتيروجي سليف سون زاري، باسكو علاش ما على بالوش وقتاش يصرى ليفينمون. مادام ما على بالوش دونك الحل الوحيد هو يقعد ينتيروجي فيه بدون توقف شاك سكوند ولا حتى بلي ميلي سكوند. كيستيون ريبونس كيستيون ريبونس كيستيون ريبونس كيستيون ريبونس. صح. في حالة ما صرا حتى ايفينمون، دونك واش نولي كيفاش تولي ليكسبلوطاسيون تاع لا بوند باسون تاعي؟ صح. دونك كيفاش يولي ليسكلاف يعاود لي يبعث لي نفس لانفورماسيون؟ انا ما عنديش حل واحد اخر، ما على بالش كو كاين ايفينمون ولا ما كاش. دونك ليسكلاف يولي يبعث ما تيبعث لا كيسيون وليسكلاف يعاود كيستيون ريبونس. وبيان سور موش حيكون اسكلاف واحد، كاين بليزيور. دونك الماستر واش يدير؟ ينتيروجيهم بالواحد، يجوز عليهم كاع من بروميي لو دارني ويعاود لا بوكل سون زاري. دونك هذه كاركتيرستيك مهمه في لا ميثود ميتر اسكلاف. بار كونتر في لا ميثود ملتي ماستر واش شفنا المره فاتت في الكان؟ واش قلنا على لا ميثود ملتي ماستر؟ شنو الفرق بينها وبين الماستر سليف؟ هي نو لا ديفينيسيون تاع الماستر سليف تقدروا تعرفوا الجواب.
يعني حتى إذا ماكش مريفيزين الكور. ملتي ماستر الملتي ماستر دونك ما عندوش ان سليف يضل يسقسي فيه طول الطون، دونك يسنى غير يكون شونجمون ديتا باش يبدا لاخر. فوالا هادي لا ريبونس. دونك غير يصرا ان ايفينمون سلايف يبعث ديريكتومون، ما يستناش، ماشي لازم حتى نجيه اون روكات ولا ان كاستيون من الماستر. دونك في هذه الحاله لا بوند باسون تاعي نستعملها غير عند الحاجه ولا غير عند الضروره. دونك ما كاينش زانفورماسيون اللي يتعاودوا. دونك الجواب تاعنا بيان سور شكون اللي اكسبلواتي ميو لا بوند باسونت؟ لا ميثود ملتي ماستر. الملتي ماستر. صح. ندوزو للدوزيام بوان، لا دوزيام كاستيون. La méthode multi-master est plus sujette aux erreurs de communication que la méthode master-slave. دونك شكون اللي معرض للخطأ أكثر من الآخر؟ الملتي ماستر ولا الماستر سليف؟ ماستر سليف. نو ملتي ماستر. وعلاش واحد يجي في لا ريبونس تاعو؟ علاش ملتي ماستر وعلاش ماستر سليف؟ في الملتي ماستر كاين بوسيبيليتي تاع بليزيور سليف يترونسميتي ان ميم طون، يسيو الاخر ان ميم طون. فوالا. دونك هادي لا ريبونس. ملتي ماستر ما عنديش ان ماستر اللي هو يجيري لا كادونس تاع ترونسفير دانفورماسيون. دونك عندي كاع لي ماستر كاع متكافئين، اي واحد يقدر يبدا يبعث. دونك كاين ريسك وين دو نو يبعثوا في نفس الوقت. في هذه الحاله يقدر يصرى ان كونفلي ولا يصراو دي زيرور. بون داير ديجا شفنا المره اللي فاتت لي ميثود دو فيريفيكاسيون. كاين 5 ميثود دو فيريفيكاسيون في الكان. دونك سي ان بروتوكول كيما نقولوا بالعاميه مزير. معناتها اللي داروا البوسيبل تاعهم باش يفيتيو لي زيرور، ولا باش يديروا بون داروا البوسيبل تاعهم باش يكريو ان بروتوكول ولا ان بوس اللي ديتيكتي نيمبورت كال ايرور تصرا في الريزو. في رايكم نتوما وعلاش بروتوكول ده كان داروا هكذا؟ داروا 5 ميثود دو فيريفيكاسيون ديرور. كان قادرين يديروا وحده زوج ثلاثه، مي خمسه انت كي تشوف خمسه تقول مي اكزاجيريو. شوفوا الدومين اللي تيليزي فيه الكان، ولا الدومين تاع لي زوطوموبيل. بون تقدر غلطه تقدر تعرض الحياه تاع الانسان للخطر. بون في لي فواتور مودرن وين شاك سيستم في لا فواتور تاعك يجيريها ان ميكرو كونترولور. دونك هنايا عندي كيما قلنا بروتوكول كان ما لازمش تصرا اون ايرور دو كومونيكاسيون، باسكو غلطه تقدر الكلفه تاعها تكون عاليه. دونك سي بور سا داروا هاد لي ميثود دو فيريفيكاسيون ديرور باش يفيتيو ماكسيموم ديرور. نرجعو لا كاستيون تاعنا. La méthode multi-master est plus sujette aux erreurs de communication que la méthode maître-esclave. Donc correct. كما قالت الزميلة تاعكم ملتي ماستر عندي بليزيور نو اللي يقدروا يبعثوا في نفس الوقت. دونك في هذه الحالة يقدروا يصاوب دي زيرور، يقدروا يصاوب دي كونفلي. دونك ملتي ماستر هي بلو سوجيت او زيرور. بار كونتر الماستر سلايف صعيب وين دو سلايف يبعثوا ميم طون. باسكو علاش سلايف جامي يبعث وحده، توجور يستنى يجيه اون كاستيون للماستر باش يريبوندي. صح. نروحو لا كاستيون نيميرو 3 de l'expression numéro 3. Un nœud connecté à un bus scan ne peut transmettre qu'après avoir reçu une trame de requête. Un nœud connecté à un bus scan ne peut transmettre qu'après avoir reçu une trame de requête. Bon, je pense هذا السؤال جاوبنا عليه من قبل في الدو كاستيون اللي قبل. واش رايكم؟ كوريكت ولا فو؟ فو بيان سور. باسكو كامل دي ماستر ما يسحقوش الماركات باش يخدموا. فوالا هي كاينه روكات، كاين فوالا شفنا في لي تيب دو ترام كاين دي ترام روكات ريبونس ولا كاستيون ريبونس. مي ماشي لازم روكات ريبونس، يقدر لو نو تاعي يبعث وحده. L'expression numéro 4, le driver et le récepteur d'un transceiver CAN peuvent fonctionner simultanément. Driver, récepteur d'un transceiver CAN peuvent fonctionner simultanément. Normalement correct, parce que dès qu'un driver يبعث une information, automatiquement le receiver y accepte, non?
فوالا. بار كونتر هذه كي نقارنوها مع لي ترانسيفر ار اس 485 في لو كا تاع هالف دوبلكس، ياك شفنا كان عندنا هذاك البين ولا هذاك البيت دو سيليكسيون اللي كونفيغوري به ترانسيفر تاعي، سوا يخدم او مود ريسبسيون ولا مود ترانسميسيون. ونحكي على الهاف دوبلكس. دونك باغ كونطخ في الكال ما عنديش هذا المشكل، مالغري كوني في لا ترانسميسيون مي ريسيبتور تاعي يكون اكتيف، مثلا يسوفي دي انفورماسيون pour le retour d'état, la vérification, la comparaison. Donc correct. Ça. D'où l'exercice numéro 2. Soit une information composée de 20 octets. Combien de paquets de données faudra-t-il pour la transmettre dans un buscan? Donc اللي يحب يرجع الكل يرجع الكل. عندي ميساج تاع 20 اوكتي. شحال لازمني باكي باش نقدر نبعثو؟ قلنا الباكي تاع البوسكان شحال يرفد ماكسيموم دو بيت ولا ماكسيموم دوكتي؟ 8. قلنا 8. دونك 20 اوكتي شحال لازمني باكي باش نبعثها؟ Divisé par 8. شحال نلقى؟ 3. دونك نقولو 3. 2,5. ما نقدرش نقول بلا فيرغول، لازم لي نومبر اونتي. دونك 3 باكي باش نبعث هذا الميساج تاع 20 اوكتي tout simplement. صح. La deuxième question. Bon, donnez le diagramme montrant la propagation du train binaire suivant dans un buscan. Donc عندي هاد لو train binaire 1 1 0 100. Bon, malheureusement ما عندناش une séance présentielle نقدروا نخدموا بالطابلو، مي قولوا لي نتوما. بون داير ديجا لي بيت تاع لو بوسكان كيفاش سميناهم؟ الان و زيرو كيفاش سموهم؟ شكون يفكرني؟ زيرو واش سموه والان واش سموه؟ الان وشنو؟ ريسيسيف. ها والزيرو دومينو. صح، دومينو ريسيسيف. واش قلنا على لا ميثود دو ترانسميسيون تاع البوسكان؟ واش من نوع؟ ولا شنو هما لي نيفو د سينيال؟ بوتونسيال ولا ديفيرون دو طونسيون؟ سؤال واحد اخر، البوسكان شحال فيه ليني؟ شحال فيه فيل الكتريك؟ 2. كيفاش سميناهم؟ سميناهم كان اش كان ال هكذا، كان هاي وكان لو. قلنا لا ميثود دو ترانسميسيون elle est différentielle. دونك يكون بيت دومينون كيفاش يكون ليطا ولا لي زيتا تاع الكان اش والكان ال، نيفو سينيال تاعو كيما شفنا المره اللي فاتت. الوغ دونك ما ريفيزيتو الكور ما بريباريتو تيدي هكذا. قلنا لا ميثود اللي ديفيرونسيال كي يكون ان بيت دومينون البوس باردون ترانسيفر يابليكي اون ديفيرونس دو طونسيون في البوس. مثلا كان اش تكون عنده طونسيون، كان ال عنده طونسيون. كان اش شفناه 3.5 فولت والكان ال 1.5 فولت. دونك في هذه الحاله عندي ان بيت دومينون. كي يكون عندي ان بيت ريسيسيف، قلنا في البيت ريسيسيف اللي هو الان لوجيك البوس تاعي يكون في ليطا دو روبو، في هذه الحاله ما عنديش اون ديفيرون دو طونسيون.
كان اش والكان ال بيزيد عندهم الميم بوتونسيال. هاد البوتونسيال هو 2.5 فولت. دونك كي نبريزونتي دياغرام تاعي، بون ان معناتها في هاد لي دو بيت البوس تاعي راهو في روبو، في الزيرو كان اش يطلع والكان ال يهبط، دونك نكسبريمي اون ديفيرونس دو طونسيون. الان نعاود نولي روبو 0 0 دومينو دومينو. دونك هذا هو الدياغرام تاعي 1 1 0 1 0. اللي كان اش هنا من فوق، كان ال هنا من تحت. نجو لا كيسيون 3. Les 3 nœuds, les 3 nœuds A, B, C tentent d'accéder à un bus scan simultanément comme montré dans la figure 1. Déterminez à partir de leur identifiant le nœud qui pourra continuer à transmettre son message dans chacun des 3 cas. Donc, le cas 3 ou 2, 1, chaque cas, un des 3 nœuds A, B, C. كل واحد يحاول يبعث ميساج تاعو. دونك في كل حالة لا كيسيون طلب منكم ديتيرميني شكون هو لو نو اللي عنده الدروا باش يكمل الميساج تاعو والاخرين يحبسوا. بون نبداو من 3 نروحو الان. في 3 واش رايكم؟ لو كان نيميرو 3 شكون اللي يغلب ولا شكون هو اللي يكمل يبعث الميساج تاعو؟ عندي الأ البي والسي. الو الأ ولا البي ولا السي؟ السي. وعلاش السي؟ وعلاش السي؟ تو سامبلومون باسكو بدا الميساج تاعو بان بيت دومينون. دونك هو اللي يكمل الميساج تاعو، هو اللي يكمل لا ترانسميسيون تاع الميساج تاعو. وفي هذه الحالة اسكو صار ان اربيتراج ولا لا؟ اسكو لازم نحتاج ان اربيتراج ولا لا؟ دونك عندي لو نيميرو سي يبدا يبعث البيت دومينون تاعو ولي زوتر يبعثوا ريسيسيف ريسيسيف. دونك يديروا لو كي روتور ديتا يفيريفيو ليطا تاع لا لين، راح يرجع لهم ان بيت دومينون. دونك واش يديروا؟ يحبسوا لا ترانسميسيون والسي يكمل. دونك بيان سور مادام نبداو ميم طون بيان سور حيكون عندي اربيتراج. نروحو لو كان نيميرو 2. شكون اللي يكمل الميساج تاعو؟ دونك هذا الميساج تاع نعم ما سمعتش مليح. بي. وعلاش؟ دونك هو اللي يبدا بيت دومينون صح، الاخرين ريسيسيف، دونك هو اللي يغلب صح. نجو الان لازم واحد برك. قلت لي البي والسي، روحوا بيت بار بيت. لي بريمي بيت تاعهم بين 3 راهم قاع دومينو. دونك اسكو في رايكم كاين واحد فيهم حيحبس هنايا ويخلي الاخرين يكملوا؟ شكون اللي يحبس فيهم في البريمي بيت؟ سي. علاش يحبس سي؟ راهم قاع دومينو.
دونك واحد ما يحبس، قاع يكملوا. بعد عندي بروشان بيت، هم قاع ريسيسيف، دونك شكون يحبس فيهم؟ هم؟ دونك قاع يكملوا، صح. في تروازيام بيت دونك سي وش يدير؟ سي يكمل، سي هو اللي يحبس، يكملوا، صح. في البيت نيميرو سكات دونك البي هو اللي يكمل، بيسك الأ هبط ريسيسيف، دونك البي يكمل و أ يحبس. دونك هذه لا ريبونس تاع لا كيسيون نيميرو 3. نجو ليكزارسيس نيميرو 3. Donc عندي un diagramme illustré dans la figure 2 montre une partie d'un trafic d'informations capté à partir d'un bus CAN installé dans une voiture. La trame montrée est générée par l'unité de contrôle de moteur. Donc on a une voiture, fait un bus CAN installé. Donc à partir d'un analyseur branché tout dans le bus تاع لا فواتور، دونك غراس لهاد لاناليزور قدرت نكابتي لو ترافيك دانفورماسيون ولا ليشونج دانفورماسيون ما بين لي ديفيرونت يونيتي تاع لا فواتور. دونك انا اليونيتي اللي تهمني يسموها الاي سي يو، هي الانجين كنترول يونيت، اليونيتي دو كونترول دو موتور. دونك هنايا كي كابتينا هاد الترافيك خرج لي هاد الدياغرام. دونك هاد الدياغرام عرفتو على بالي بلي هو تابع الاو سي يو. دونك لا كيسيون تقول déterminer le ID de cette trame et le nombre de bits de données transmis dans cette trame. Bon, نبداو بالشق الاول تاع لا كيسيون. déterminer le ID de cette trame. دونك اش نطلب منكم ترجعوا للكور، واللي يقدر يفتح الكور دوكا يشوف الاي دي لا بوزيسيون تاعو في لاطرام، بعد يرجع لهاد الدياغرام ويعطيني الاي دي. هاي قدامك الكور، لا لا سي أستاذ الكور 6. الكور 6 و 7 نورمالمون جاي في 6 لا سيركت تاع لاطرام ستوندار. دونك شوفوا لي الاي دي تاع بريوريتي لا بوزيسيون تاعو في لاطرام وين جي، معناتها ابارتير دو كال بيت، وشحال لاطاي تاعو كومبيان دو بيت في هاد الاي دي. دونك من هاد الدياغرام خرجوا لي الاي دي. Les premières 11 bits, non? À identifier. Les premiers 11 bits. Ok, sûr. رجعوا الكور، شوفوا لا ستركتور تاع لا كان ستاندر ماشي الاكستندد. الو دونك تشوفوا دياغرام اللي كاتب لكم هنايا اس او اف. وشنو اس او اف هذا؟
C'est quoi le SOF? start of frame. Start of frame. صح. d'après les cours. Start of frame هو البيت الأولاني. ومن بعد موراه واش يجي؟ 11 bits identifiés. تاع ليدونتيفيون. دونك على بالي بلي بروشان 11 بيت اللي مول الاس او اف هما الاي دي. دونك لا كيسيون هذا واش غيتحوس. دونك اعطوني لي زيطا تاع هاد لي 11 بيت. اكتبوهم عندكم قولوهم لي. واعطوني الاي دي شحال. بالبينار ولا بالاكزاديسيمال ولا بديسيمال عطوهولي. Donc 3 0. On a 2 1. Mhm. On a 2 0 1. Mhm. On a 2 0 1 ثاني 11 bits. دونك هذوما لي 11 بيت. بون كونفيرتي هاد ديسيمال ولا الاكزاديسيمال. C'est 9. سي 9. نفيريفيو. دونك سي 9. تري بيان. سي 9. دونك هاد الاي دي تاع ماش. هذا الاي دي تاع لونيتي دو كونترول دو موتور اي سي يو. دونك هاد الاي سي يو لي باكي تاعو اللي يبعثهم الاي دي تاعهم يكون سي 9. صح. دونك جاوبنا على الشق الاول تاع السؤال. بعد واش قال لك لو نومبر دو بيت دو دوني ترانسمي دون سا ترام. شفنا باللي لا سيليكتور تاع لا ترام كان عندي ان شون اللي يقول لي لا لونغور تاع لا دوني ولا لا تاي تاع لا دوني. 4 bits, non? واش سميناهم هذوك لي بيت؟ DLC. دي ال سي. دونك وين جايين؟ دونك سيو تجبدوهم. جيسبر الاخرين تاني ما يحاولوا. دونك دي ال سي وين جايه لا بوزيسيون تاعو في لاطرام؟ في الداتا شيخ. نعم. الداتا. داتا هي لا دوني. فيهم. انا قلت لك لا تاي لا لونغور تاع داتا. هاد لا فورماسيون تجيني في لاطرام قبل ما نلحق الداتا. دونك نحسبوا وين تخلص الداتا 3 bits تاع الريزيرفي والار تي ار وهذاك الاي دي او. ومن بعد لي 4 bits اللي جوست ابري هما تاع دي ال سي. اللي هما شحال؟ دقيقة. 1 0 0 1 0 0 1 3 0. 1 3 0. دونك دي ال سي واش يقول لي؟ واش من انفورماسيون يعطيها لي؟
نكملو. دونك قلتو لي 1 0 0 0. دي سي واش انديكي لي نومبر 2 شيخ عندنا زيرو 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 دقيقة عندنا راه شوف دو بريفيرونس دو بريفيرونس دو بريفيرونس كونفرتيها لي بديسيمال ولا لي ديسيمال اعطيها لي. خلاص. الأستاذ بالديسيمال سي 6850. سي 1850. الاخرين تاني قول لي تفكر لا ميم شوز. شحال قلتي لي؟ 6850. 1850. 1850 très bien. 1850. شحال l'unité تاع لا فيتاس روتاسيون دو موتور؟ أستاذ نعطيها لك بالإكسار. كيما تحب نعطيها لك. 1 سي 2. اه اه دونك نفسها 6850. وش هي l'unité؟ الوحدة تاع الفيتاس دو روتاسيون دو موتور. فيتاس شيخ تكون سكوند شيخ. لا بارتور. بارتور سور كاين بزاف دي فواتور فيهم الطابلو تاعهم الكيلومتراج وتبقى فيتاس دو روتاسيون تاع الموتور. مينوت بارتور. مينوت بارتور نورمال. مليح. تور بار مينوت. تور بار مينوت. تور بار مينوت. دونك في الحالة تاعنا عندنا 6850 تور بار مينوت. دونك هكذا نكونو جاوبنا على السؤال الثاني. نروحو لا كيسيون 3. Calculer la position de la pédale d'accélération en pourcentage, sachant que cette information est codée du bit 32 jusqu'à bit 25. Donc on dit pédale à l'accélération. Donc position تاعو نكسبريميها pourcentage. كما باش ناكسيليري كاع 0%. كي نعفس الماكسيموم راني 100%. Donc هاد l'information elle est exprimée du bit 32 حتى البيت 25. Donc شحال لا طاي تاعها؟ دونك ان اوكتي البي 32 حتى البي 25. دونك نفس الشيء كيما حسبتو لي من قبيل لا فيتاس دو روتاسيون تاع الموتور. دونك ديتيرميني هاد المرة بوزيسيون تاع البيدال بالبيت 32 حتى البيت 25.
شو تلقاها؟ نعم ديسيمال خير شحال جات 237 237 جوست 237 دونك لازم كونفرتيوها بورسونتاج عطيها لي بورسونتاج نديرو علاقة ثلاثية 255 قبلها 100 237 فوالا فوالا دونك شحال تلقى 93 اللي هي 93% تري بيان دونك هادي هي لا بوزيسيون تاع البيدال اللي تعطيني فيتاس دو روتاسيون دو موتور تاع 6850 تور بار مينوت فوالا on va la question. Comme déterminer la position du levier de frein. Donc, levier de frein à main. Donc, à coder le bit numéro 17. Donc, on a un des bits واحد برك. شوفوا الفرق. Donc, il y a le levier راهو يا طالع يا هابط. Donc, bit 17 شحال ليطا تاعو. ونعطيكم معلومة زيرو معناتها levier relâché. اسكو راهو سيري ولا relâché. Bit numéro 17. راهو 1. معناتها سيري. Très bien. Donc, levier de frein serré. ونحط لكم واحد اللين واحد لا فيديو تاع المسيو اللي دار هاد لي تيست. اللي يحب يشوفها يشوف. ونبعث لكم لي هذاك تحبوا بعدا تفرجوا. دونك كملنا لا سيري. شكون عنده سؤال؟ هادي اون كيستيون. ما كانش. كيطبق. نبداو مع لا سيري نيميرو 6. شوفوا لا فوتو هذه. هذا ان اكزومبل تاع ترانسيفر كان قبل لي ترانسيفر تاع الالات 485. دونك هذا ترانسيفر كان لا ريفيرونس تاعو هي الام سي بي 2551. دونك عنده ان كوتي يكومونيكي مع ميكرو كونترولور تي اكس ار اكس. دونك هذه يروحوا فار ام سي يو ولا ميكرو كونترولور. دونك كوتي ميكرو كونترولور. وعلى دروات عندي الكان اش وكان ال يروحوا للبوت.
دونك هذا ان اكزومبل تاع une partie d'un nœud de communication supporté jusqu'à. دونك هذا الداتا شيت تاع الدوكيومونطاسيون تكنيك 2551. دونك هذا البروشاج تاعو كيما شفنا من قبل كيسالي كوتي ميكرو كونترولور كان اد كوتي بوس. وعندي هنايا الميكرو كونترولور لا ريفيرونس تاعو 18F2585. دونك هذا سي ميكرو كونترولور اللي سيبورتي بروتوكول كان. واش شفنا في التي بي شفنا 18F43K22 هذاك خدمنا به ان اكزومبل تاع كومونيكاسيون RS 485. مي هذاك البيك لوي-ميم اللي شفناه في التي بي ما سيبورتيش الكان. باغ كونطخ كاين دوطر بيك ولا كان دوطر ريفيرونس اللي فيهم اللي سيبورتيو الكان منهم هذا 18F52. دونك هنا يعطيك كالكو كاركتيرستيك تاع الموديل كامل. on a vitesse de communication le débit حتى 1 ميجابيت par seconde. دونك هذا واش عندنا اليوم. هذه لا دينيير سيونس d'enseignement à distance module réseau communication industrielle. نتلاقى ان شاء الله la prochaine fois. كنا عندنا normalement 2 séances de révision présentielle en mode décalage une semaine كلش على بالكم ياك. خلاص دونك هذا واش كاين. نتلاقى la prochaine fois ان شاء الله.